صباح الخير متابعيني، شلونكم شلون صحتكم؟ يا رب تكونون بألف خير. صباح جميل عليكم إن شاء الله، مليء بالخيرات والبركات والأرزاق يا رب العالمين. اليوم إن شاء الله نزلت لكم هذا الموديل، استعجلي بالحجز على هذا الموديل الروعة والنازك بقدوم العيد، لا تفوتينه من ايدك. هذا الموديل خياط مشغلنا، راح اراويك التفاصيل. شوفي لي جمالية السوتاج شلون مرتب. قصة الصدر 7، طبعا القماش كشمير تركي مشطوف، يعني تاخذينه وانتي مطمئنة، لا تفكرين انه القماش يطفر او يذبلون. شوفي جمالية النقش وشوفي جمالية اللون، لون روعة للعيد. اللي حابة تحجز هذا الموديل تتواصل وياي على الواتساب، وعندي بعد موديلات هواي على قدوم العيد. طبعا أريد أن تفاعلكم ودعمكم حتى أقدر أنشر لكم موديلات بعد أحلى وأروع من خياطة مشغل الملكة. هذا الرقم موجود على يد الملكانة، وأتمنى تشاركون الفيديوهات حتى توصل لأكبر عدد والكل يستفاد. حبايب اللي حابة تحجز هذا الموديل تتواصل على الواتساب وأنطيها كل التفاصيل. تفاصيل السعر والقياس مالته. موديل روعة للعيد، لا تفوتينه من ايدك. شوفي جمالية الموديل وشوفي جمالية الخياط. وعندي بعد موديلات أروع وأروع، بس أريد تفاعلكم حتى تحفزوني أنشر لكم موديلات هواي. ودمتم في حفظ الله ورعايته.